السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 34 بارتي 34 من سلسلة شروحات المادة ديال ستاتستيك ديال السمستر 1. في هذا الفيديو هذا هو الإيبيزود الثالث ديال الشرح ديال لي زانديس ستاتستيك اللي غنشوفو فيه لي زانديس دو لا بير، أو هما باللغة تيتكتبوا باللغة الإنجليزية كتنطق لاس بيرز، ولكن باللغة الفرنسية كنطقوه لا بير. Donc les indices de la paire. Pour les indices de la paire, la même chose. Les شفنا عند باش غنشوفوا l'indice de prix et l'indice de quantité. Pour l'indice de prix de la paire, l'indice de prix de la paire, près la paire T c'est 0 pour la période de T par rapport à la période de 0, هو la somme ديال le prix de T في la quantité de 0. Le prix de T la quantité de 0 يعني chaque bien ولا شاك يونيتي ولا المهم شنو عندنا سيرفيس ولا بيان كنشدو لي بري دو تي في لا كونتيتي زيرو ديالو وكنجمعوه مع البيان الاخر. دونك عندنا لا سوماسيون، دونك لا سوم دو بري دو تي في لا كونتيتي دو زيرو مقسوم على لا سوم دو بري دو زيرو في لا كونتيتي دو زيرو في 100. بالنسبه لانديس دي كونتيتي دو لا بير، كونتيتي لا بير تي par rapport à 0 هو la somme ديال prix de 0 في la quantité de t مقسوم على prix de 0 في la quantité de t في 100. دونك نشدو اكزومبل، نفس الاكزومبل اللي خدمنا عليه لانديس دو باش هو نخدمو عليه لانديس دو لا بير. دونك عندنا 4 ارتيكل، عندنا ام و ان و او و بي، وعندنا دو بيريود، عندنا لا بيريود 0 ولا بيريود تي. دونك بالنسبه للارتيكل ام البري ديالو في 0 12 والبري في تي 15، ان البري في 0 5 وفي تي 8، او البري في 0 15 وفي تي 13، بي البري في 0 8 وفي تي 10. دابا نشوفوا لي كونتيتي. ام في الكونتي ديال 0 6 و تي 7، ان في 0 13 وفي تي 11، او في 0 9 وفي تي 18، بي في 0 10 وفي تي 9. دونك الكيستيون هو نحسبوا لانديس دو لا بير. دونك نحسبوا لانديس دو لا بير دي بري اي لانديس دو لا بير دي كونتيتي. نبداو بالانديس دي بري. بالنسبه للانديس دو بري هو بري لا بير تي بارابور ا 0 هو لا سوم ديال البري دو تي في الكونتيتي دو 0 مقسوم على لا سوم ديال بري دو 0 في لا كونتي 0 فوا 100. دونك نبداو نحسبوهم. دونك هنايا في الاول عندنا البري دو تي في لا كونتي دو 0، يعني شاك ارتيكل غنشد ليه البري دو تي غنضربو في لا كونتي دو 0 نزيد ليه الارتيكل الثاني. نبداو بالارتيكل الاول، ها البري دو تي 15 ولا كونتي دو 0 6، 15 في 6 ها هي 15 مضروب في 6، عندنا الصوم يعني زائد. ننتقلوا للارتيكل الثاني نفس الشوز، بري دو تي 8 ولا كونتيتي دو 0 13، دونك 8 في 13 ها هي. الارتيكل الثالث او 13 في 9، الارتيكل الرابع بي 10 في 10 ها هما 15 في 6. هذاك خدموا بري دو تي في لا كونتي 0، دونك كنديروا لا سوماسيون 15 10 15 عفوا في 6 زائد 8 في 13 زائد 13 في 9 زائد 10 في 10. Après, on a près de 0 pour la compte 0. Ha, le près de 0, ha, la compte 0. Chaque bien. Le près de 0 pour la compte 0. Donc, 12 في 6. هيا. 5 في 13. Donc, هيا. 15 في 9. هيا. و 8 في 10. Donc, ha, le près de 0 pour la compte 0. في المقام كنديروا le près de 0 كنضربوا في la compte 0 كنديروا la sommation. 12 في 6 زائد 5 في 13 زائد 5 في 9 زائد 8 في 10 وكنضربوا هادشي كلشي في 100 باش تخرج لي النتيجة 116.8%. دونك هذا هو لانديس دو لا بير دو بري. نشوفوا دابا لانديس دو كونتيتي. دونك لا كونتيتي دو لا بير تي بارابور ا 0 هو لا سوماسيون ديال البري دو 0 في لا كونتيتي دو تي مقسوم على البري 0 في لا كونتيتي دو 0 فوا 100. دونك اول حاجه نحسبوا هذه الاولى البري دو 0 في لا كونتيتي دو تي. دونك قلنا البري دو 0 في لا كونتيتي دو تي، ها هو البري دو 0 هو هذا، ولا كونتيتي دو تي هذا، لا كونتيتي دو تي هذه هي بري دو 0 هذا، ولا كونتيتي دو تي هذا. دونك كنبداو في الاول، نبداو الاولى 12 في 7 زائد 5 في 11
زائد 15 في 18 زائد 8 في 9. دونك هكا نديروها بخي دو زيرو في لا كونتيتي تي، بخي دو زيرو في لا كونتيتي تي. دونك 12 في 7 5 في 11 15 في 18 و 8 في 9. دونك ها هي كتبناهم كنقسموهم على البخي دو زيرو في لا كونتيتي دو زيرو. بخي دو زيرو ها هو لا كونتيتي زيرو بحال المقام نفس هادشي 12 في 6 زائد 5 في 13 زائد 15 في 9 زائد 8 في 10. دونك ها هما كتبناهم. هادشي كلشي غنضربو نجمع هذا مقسوم على هذا نضربو في 100 كيعطيني 136.6%. ديما الانتربريتاسيون ولا الكومونتير كيكون ديك النسبه اللي زايده فوق 100%. دونك هنا بالنسبه للانديس دي بري تلاحظوا ان 16.8% زايد على 100%. دونك لي بري اوغمونت دو 16.8%. باغ كونتر بالنسبه لي كونتيتي ديك القيمه اللي زايده فوق 100% هي 36.6%. دونك كنقولوا ان لي كونتيتي اوغمونت دو 36.6%. بنكون راه ساليت ليكسبليكاسيون ديال لي زانديس. نتمنى انكم فهمتوا هذه البارتي ديال لو كور. ان شاء الله غادي نحاول الا بقى عندي الوقت راه نزيد لكم نشرح لكم حوايج اخرين بالنسبه للستاتستيك ديال السيمستر 1 ونزيد نخدم معكم لي زيكزيرسيس ولي زيكزام باذن الله تعالى.